هاي طريقتي بالباقلة. السلام عليكم. اليوم اراويكم طريقة الباقلة بالدهن. اخذ هذا الخبز واخلي المي الباقلة كله عليه واخليه يغلي ويا الخبز. هاي هسه عندي الخبز. بعد ما اجهز البيض واجهز عندي خضار، طماطة، فلفل اخضر، بصل ابيض وليمون وشغلات بصل، وهالطبق جاهز. هاي بعد ما جهزنا الخبز نجي نذب عليه الباقلة ونخلي الخضار عليه. نخلي نعناع حسب الرغبة. بعد النعناع عندنا زيت حار. ونخلي البيض. شوية نعناع وألف عافية.